السلام عليكم. دونك غادي نكملو الكور نتاعنا على لا ميكانيك اناليتيك. في هذا الفيديو غادي نديرو ان شاء الله واحد دوزيام اكزرسيس، نكملو لي زيكزرسيس تاعنا. غادي نزيدو هذا ونزيدو واحد اخر ومن بعدها نمشيو نكملو الدوزيام شابيتر. دونك ليكزرسيس شنو عندنا واحد لو بلان ايكغيك اكس. عندنا سيدي في هاد لو بلان واحد لابار الطول نتاعها ال. هاد لابار طبعا السونتر نتاعها هو جي، وهاد لو بوان هي نسميوها بي، وهاد لو بوان نسميوها دونك هذا هو لاباز نتاعي اي، وهذا لاباز جي. دونك هاد لو فيكير سويفون كيريبريزونتي واحد لابار راها غير في لو بلان اكس ايكغيك، دونك زاد ما كايناش. لو موفمون يعني غادي يكون غير هنايا غير في لو بلان. قالك سيدي في المعطيات لابار اوموجين، يعني لاندا نتاعها هاد لابار كتعتبر اوني ديمونسيونيل، يعني لاندا نتاعها تساوي كونستونت. لاندا هي لا دونسيتي لينيير. دونك اوسي شنو قالنا لا عندها واحد لا ماس، هاد لابار عندها واحد لا ماس ام، وعندها لا لونغور ال، وكي سيبوزيو بلي لي بوين دو هنايا الكونتاكت في هاد النقطة او بي راهم دي بوين، يعني كتكونيكتا مع لاكس او اكس و لاكس او ايكغيك في دو بوين هما ا و بي. دونك بروميير كيستيون و سون فروتمون، يعني هاد الموفمون اللي كدير هنا هاد لابار مي كتحرك سون فروتمون. طبعا عندي هنا واحد الزاوية نسميها تيتا، نتمنى يكون واضح. الور بروميير كيستيون قالك ديتيرميني لا ماتريس دينيرسي. طبعا هذا بعد شي ناس كانوا كيقولوا لي درنا شي تمرين في السوليد، يعني كيفاش نحسبوا لا ماتريس دينيرسي. هذه هي الفرصة وهذا هو التمرين المناسب. لا ماتريس دينيرسي، وباش يسهلوا عليك قالوا لك روح حسبها في الجي اون جي، يعني في لو بوين جي، يعني في السونتر دو ماس نتاع لا ماتريس. دونك مي كتمشي تحسب، يعني شنو كدير؟ كتجي دير واحد لاباس جديد هنايا هكذا، واحد لاباس جديد سمي هادي او جوج، وهادي سميها او واحد. هذا هو لاباس جديد اللي عرفتي. فهاد لاباس الجديد عندك واحد الاكس واحد هنا، وعندك واحد الاكس جوج هنايا. دونك يعني هادي سميها ايكغيك جوج، دونك هادي سميها اكس جوج، هادي ايكغيك. دونك في هاد لاباز هذا غادي تحسب لا ماتريس دينيرسي، ومن تلقاها ترجع هنايا عادي بحال اللي ما درتي والو. دونك كيفاش نديرو نحسبو علاش جينا لهاد لاباز باش نحسبو لا ماتريس دينيرسي؟ باسكو لا ماتريس دينيرسي غتكون اي diagonale dans sa base principale. دونك مين كان نكتب لا ماتريس دينيرسي في لا باز برينسيبال؟ كيفاش لا باز برينسيبال هو اللي كيكون الاصل نتاعو هو السونتر نتاع الانيرسي نتاع هاد السوليد. دونك لا ماتريس دينيرسي كتكون دياغونال. لا ماتريس دينيرسي في لو بوين جي هي او اكس او ايكغيك او زد 0 0 0 0 0 0. طبعا كتبناها دياغونال لانه قلنا راها في لاباز، هاد لاباز نسميه او واحد او جوج كا. طبعا كا هنايا راها خارجة. دونك نكملو الان. شنو خصنا نحسبو هاد لي كومبوزون اي او اكس شنو تساوي؟ هي لانتيغرال نتاع y او كاري زائد z او كاري في دي دو ام.
ولكن بما انه عندنا لابار راها غير في لو بلان، وبما ان لابار في هذه الحالة راها سويفون، نسميو هذه سميناها إيكغيك جوج، نسميو هذه زد جوج. دونك بما انها لابار راها غير سويفون لاكس إكس جوج، دونك إيكغيك نتاعها إيكغيك إيكالا زيرو زد إيكالا زيرو. دونك هاد لو تيرم الأول إي أو إكس يساوي زيرو. باش نحسبو لو تيرم الزوج إي أو إيكغيك يساوي لانتيغرال. طبعا هذا هو التعريف نتاع الكومبوزون تاع هذا تسمى لو مومو دينيرسي. هذا هو إيكغيك أو كاري زائد زد أو كاري في دي دو إم، هكذا معرف اون جينيرال. دونك هنايا في لو كا دوزيام غادي يكون مي يكون عندك إيكغيك ما تكتبش إيكغيك، تكتب إكس أو كاري زائد زد أو كاري. طبعا سميناهم جوج جوج دي دو إم، وبهذا كيساوي زيرو، يبقى لنا غير هذا تساوي إكس جوج أس جوج دي دو إم. هذه هي أو إيكغيك. ولكن شنو قلنا لابار راها لينيك، دونك عندها واحد لوندونسيتي لينيك، دونك لاندا تساوي دي دو إم سيغ دي دو إل تكافئ دي دو إم تساوي لاندا دي دو إل. بما أنه سميت هذاك اللي فيه لابار، هذاك سميتو إكس جوج، دونك هاد دي دو إل هي واحد دي دو إل تكافئ دي دو إكس. دونك دي دو إم تاعي كتولي تساوي لاندا دي دو إكس، نجي رومبلاسي هنا يولي عندي إي أو إيكغيك تساوي لانتيغرال تاع إكس جوج أو كاري. طبعا هادي دي إكس جوج في دي دو إكس جوج لاندا نسورتيها لابرا لحقاش سيبوزيتها بالديبار بلي راها كونستونت لأن لابار راها أوموجين. دونك هاد لانتيغرال ساهل هو لاندا إكس جوج أس تلاتة على تلاتة لي بورن تاع لانتيغرال. طبعا هداك السوليد اللي عندي هنايا يعني راه ما بين هنايا إلا كان هاد الطول إل، هادي راها إل سيغ دو، هادي موان إل سيغ دو، يعني موان إل سيغ دو حتى ل إل سيغ دو، يعني موان إل سيغ دو حتى ل إل سيغ دو. دونك تساوي لاندا نخرج ديك تلاتة على برا، تبقالي هنايا إل سيغ دو أس تلاتة على تمنية ناقص مع الناقص تولي زائد إل أس تلاتة على تمنية عاد. هنايا إل تعوضها كاملة في إكس تلاتة خرجنا على برا، يعني إل أس تلاتة على جوج أس تلاتة اللي هي تمنية. دونك نوحد المقام تمنية تبقى تمنية، والفوق جوج تختزل تبقالي لاندا على تلاتة في إل أس تلاتة على ربعة تساوي إل أس تلاتة لاندا على 12. هذه هي إي أو إيكغيك. دونك لقينا شنو لقينا بلي on a trouvé que I أو إيكغيك تساوي لاندا إل أس تلاتة على 12. دونك نمشيو نشوفو إي أو. طبعا احنا عارفين لاندا كاملة هي لا ماس على الطول نتاع لابار. نجي نعوضها هنا نلقى بلي إي أو إيكغيك تساوي، إلا عوضت هنا لا ماس تبقالي لا ماس إل تكون في المقام تمشي مع واحد إل تبقالي إل أو كاري على 12. دونك كنتهنا بديك لاندا باش متبقاش تباني في الإكسبريسيون. إي أو زد تساوي لانتيغرال نتاع إكس أو كاري زائد إيكغيك أو كاري دي دو إم، هادو جوج. وبما أنه قلنا بلي إيكغيك أو كاري تساوي زيرو، غادي تبقى لنا غير لانتيغرال نتاع إكس أو كاري جوج دي دو إم، وهذا هو نفسو إي أو إيكغيك. دونك هادي إي أو زد تساوي إي أو إيكغيك، وتصبح لا ماتريس نتاعنا دينيرسي هي ناخد هاد الفاكتور على برا إم إل أو كاري على 12، وتبقى لي هنا عندي أو إكس زيرو، عندي هنا واحد زيرو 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 زيرو. هي لا ماتريس نتاعي اش من باز. اتونسيون لا باز هنايا هو لا باز برانسيبال فين راه يجي، يعني هاد لا باز هاد نحسبها في هاد لا باز ماشي في هذا. دونك خصني ناخد على انا اي واحد اي جوج كا. الور هذا هو يعني كيستيون الاولى. كيستيون الزوجة قالك كيستيون دو قالك expliciter les liaisons et déterminer le nombre de degrés de libraireté. يعني expliciter les liaisons et
déterminer le nombre de degrés de liberté. دونك كيفاش نجبدو الدوغري د ليبرتي؟ بما انه لدينا سوليد فهو اون جينيرال عنده، بما انه سوليد